واش كاين هاد النيترو ايروكس كما كنت معنا 2014؟ كيف اخويا، بخير؟ الله يحفظك اخويا. جبتي لنا pièce تبارك الله اليوم. لا، الموتور مليح ناضي. موتور مليح، اللهم موديل بارك. خوتي، يوم جديد الاخوان. بالنسبة للارقام ديال البيع راه عندي ما كنحطهمش في القناة على حساب تبارك. مرحبا بكم الاخوان. الحملة باقا مستمره، كاينه في السوق الحمله، كاع الحملة كاينه في السوق، الناس كتجري. والسلام معنا خونا عبد السلام. كي داير خويا عبد السلام، بخير؟ الله يحفظك خويا هشام. أمور هانية. كبير، بخير، كلشي مزيان. كنا غاديين في الطريق اتجاه ديال القرعه، وقفني قال لي عندي واحد الموتور باغي نبيعو، قلت له مرحبا اخويا. مرحبا ها هو خويا الموتور. هشام. الموتور خو العزيز موديل 2012 ياك؟ 2012 خويا هشام. 2012 ياك؟ 2012 خويا هشام. هذا 2012 كما كنت معنا. الموتور ها هو الحالة ديالو. Consommation كي داير فيه؟ زوينه؟ زوينه، مخير، الله يعمرها. Consommation زوينة الاخوان. بالنسبة للثمن شحال كتقول فيه خويا عبد السلام؟ خويا 7000 درهم. 7000 درهم. ولكن راه موتور راه تبارك الله، اللهم بارك. ياك، راه ناضي. فيه ال 80، راه فيه ماكينة بحال ديال ال SH. شوف الماكينة تبارك ديال الله راه ميطير ماشي، والركبة فيه واحد ال guidon، يا سلام. شوف الموتور فهمتي؟ الاخوان، اللي بغاو مرحبا به. ميطير زوين، اللهم بارك. ال style ديالو لا كلاسيك. كاين شي ال style عشاق ديالو مرحبا. كلاسيكي اخو عبد السلام ياك؟ اه. ال style ديال كلاسيكي ومريح في الركبة كما قلتي. مريح، الركبة فيه زوينه. الركبة فيه زوينة اخو العزيز. ومثلا بغيت تضرب به مسافات طوال بس. ضرب فيه المسافة خويا، مشيت فيه حتى الجديدة وجيت اخويا هشام. ما ماشي ما والو. والو. ها انتم الخوت. زوينه، en panne ما كاين، وال compteur اخويا هشام راه 140. طلع. 140. طلع ال compteur اخويا هشام، راه فيه ماكينة ديال 80. 140. شي اخويا هشام. و guidon زوين، الضو زوين، مرحبا. السينيالات بربعه، كلشي فيه خدام. اييه، اللي بغا مرحبا به. اللي بغا ماشي مشكل، يصوني ليا مرحبا، راه نعطيه النمرة ديالي، صوني ليا ولا تعطيهم الاخ النمرة. هشام. مرحبا اخويا هشام. 07 07 22 22 39 96. سباتة راه نتلاقاو، مرحبا. صافي، الله يسخر. الله يحفظك، شكرا اخويا هشام. مرحبا. واش كاين هاد النيترو ايروكس كما كنت معنا 2014؟ ال pièce كي دايرة؟ حاولوا نشدوها قبل ما يمشيو مواليها. هذيك شي الثمن 7.5 ياك؟ 7.5، ميكي plaque كلشي كاين ياك؟ كلشي كاين الخوت. ها انتم ال pièce كي دايرة، فيها شي préparation ولا والو؟ cylindre عادي زعما؟ عادي، كلها عادي. كل عاديه هذه كل. ايوه، هذه عنده واحد 5 سنين ويبقى في الكراج. تبارك الله. انتم كما سمعتوا معنا الخوت، الثمن اللي بغى ان شاء الله 14. يتصاوب مع الناس الثمن شويه، تقال مع الناس الثمن ولا 7.5 ولا الاخر ولا المهم ما كيشوفوا الفيديو دابا، اللي بغى شي واحد راه ضروري غيتكون اكثر معاهم، فهمتيني؟ ها انتم ديماريا تبارك الله، ياسر انا نقية، اللي بغى راه مرحبا به الخوت. الشيخ préparé. الشيخ مرة دايرة 900 درهم. الشيخ préparé، بغى الخوت راه مرحبا به. واش كاين هاد السطروك مكتشف معنا ودي 97، 3 دراهم ديال الخوت. ال pièce كي دايرة؟ ها انتم الصباغه ديال المسائل، دروع ال pièce كما عودناكم الاخوان. اللي بغى راه مرحبا به وقات ان شاء الله، حيت كيمولوها في السوق ديما كنقولوا لكم، اللي بغى راه مرحبا به والله يسخر. ها انتم، اللي بغى راه مرحبا به. pièce en marche ناضيه. En marche، كلشي top، كلشي. كلشي ناضي اخوت. ها انتم تبارك الله. En marche صافي، الله يسخر. واش كاين في كابوتشينو؟ السلام عليكم. ها انتم. خوت، كي دايرين؟ بخير. عندي هاد كابوتشينو اخويا. ياسر خوت. المرأة عندي حاملة، دراري خاصهم اخويا كسوة ديال العيد، وريبوا لينا اخويا، وباغي نبيع، واقف على البيع اخويا. موطور اخويا العزيز قاطعو ب 4500 درهم. خوت، كاين هاد الموطو بيكان كيمكش معنا l'ancienne تبارك الله، هادي فيه ماكينة مبدله فيه، كاع مبدل السيدي، مبدل كلشي كاع السيد، 35 فيه اللي بغى يخدم به. نشوف الموطور كي داير. ها نشوف من جهة اخرى، شوف معنا الاخوان، فيها الميكيه، فيها البلاكه، فيها كلشي. اللي بغى الخوت راه مرحبا به. موتور الصح والعمل، الماكينة ديالو كي دايرة؟ زوينه، ماكينة ناضيه. ها انتم كيما تسمعوا معنا، واللي بغى ان شاء الله يتصاوب معكم شوية في الثمن. ميكي، البلاكه، راه كلشي راكب الخوت، مرحبا بكم. صافي خوت، كاين هاد بياجو كما كتشوفوا معنا ليبرتي تبارك الله، هادي فيها ماكينة 125 125، قال لي السيد بدله جديدة تبارك الله. ها انتم الموتور مليون تقول فيه السيد مولاي، اللي بغى ان شاء الله مرحبا به. فيه الجوينطات انتم كي دايرين، البنوات ديالو، l'état ديالهم الاخوان، في المرايات ديالو، المرايات راه كاينين. Démarrer démarrer، سمعوا الصويت الله يحفظك. ها هو démarre الناس تبارك الله فيها صراحة. ها انتم الخويت تبارك الله. في بلاكه صغيرة الاخوان، اللي بغا راه مرحبا به. مليون يصوم معكم في السيف الثمن والله يسخر. ما فيه حاجه، كلشي كلشي خارج، ما كاين خارج، كلشي خارج. خوت معنا خونا ابو شعيب، كيف خويا ابو شعيب؟ بخير، امور هانيه؟ الحمد لله، الله حافظ. ها هو جاب لنا السويق هذه. كاين pièce اخويا، او يلا ما كاينش هاك، ما كاينش. تبارك الله. موديل 2015. 2015. 3000 درهم. هذه 3000 درهم اخويا. ميكي بلاكه كلشي كاين. ها. ميكي بلاكه كلشي كاين. كلشي كاين، الباقي اللي مازال ما خرجش. باقي ما خرجش. ورقة بيضاء هذه الخطرة، ورقة بيضاء كما كنت معنا. ها الموتور كيدير، اللي بغا راه مرحبا به. السلام باقي اللي جديد. بغا مرحبا. rodage وقع لك؟ اه، مازال rodage. هذه مازال rodage. الثمن قابل النقاش ولا اخر ثمن؟ اخر ثمن. اخر ثمن، هذه اخر ثمن. الخوت اللي بغا راه مرحبا به. ها البياسه كي دايرة، اللي عجباتو راه نواصلوا خونا بوشعيب. فين السكن؟ فين كاين مثلا؟ درب عمر. ها درب عمر، ها هو الدري غير في درب عمر. اللي عجباتو ان شاء الله راه مرحبا به. ها البياسه الصباغه الاولى ولا معاوده؟ لا لا، الصباغه ديالها. الصباغه ديالها، تبارك الله. هانتوما الصباغه ديالها وثمن زوين، 3000 درهم راه ثمن زوين. ما تباعش، ما تباعوش الخوت. اللي بغا ان شاء الله مرحبا به، راه السوق راه انتم عارفين. خوت كاين البياسه كما كنتو معنا، هذه ب 4000 درهم. ها انتم يا خو بخير، مرتاح. ها انتم هذه 4000 درهم كما كنتو معنا. لا ما كتبانش، ما كتبانش. هذه 4000 درهم الاخوان، اللي بغا مرحبا به، ثمن قابل للنقاش. هذه موديل 2013. البياسه كي دايرة. هانتوما كنلقاو مشاكل باش نصوروا لكم في السوق كما كنتو معنا. الناس كيتحاربوا معنا في السوق. ها انتم سمعوا اش كيقول السيد. ها انتم جينا نصوروا وجه الموتور زعما باش ما نصوروش. اللي كيحرش السيد، ها اللي كيحرش فيه. رزاق الله اخويا، رزاق الله. سمعتي؟ لا اسمع، لا ما نبينكش، ما نبينكش، لا ما بينش، ما بينش، ما بينش يا صاحبي، ما بينش. عيط للامن وعيط كلشي اللي بغيت. عيط الفيديو ما انت ديالي. واش كاين هذا كيمكو؟ هذا كيما كنتش معنا كازاتو، هذا 2017، الثمن ديالو 7500 درهم. ها البياسه كي دايرة، اللهم بارك. الاخوان اللي بغا راه مرحبا به. ميكي بلاك راه كلشي خارج. ها انتم البنوات تبارك الله كي دايرين. ها انتم الماكينة والمسائل ديالو، ال coussin النقا ديالو تبارك الله. اللي بغا راه مرحبا به. هذه كيمكو واش اجيليتي والله ما عرفتش. انتم الخوت ضربت تقريبا شي 40000. اللي بغا راه مرحبا بها. انتم خصها غير المرايات والله يسخر. الثمن يتصاوب معكم في الثمن ان شاء الله والله يسخر. ها انتم تبارك الله. اللهم بارك الاخوان، ترجع الغابة. 2015 103 clips الاخوان. ها انتم اللهم بارك. 4000 درهم الاخوان. شوف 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 تبارك الله. تبارك الله المريقله الصباغه تبارك الله. اللي بغى الاخوان يدفع عليها البلاكه هو. ها انتم البياسه الاخوان تبارك الله. الاخوان ها انتم البياسه كي دايرة كما كنتو معنا معاوده، ولكن راه مريقله الاخوان. هذه تقولوا فيها مولا 4000 درهم. اللي عجباتو راه مرحبا به الاخوان. ها انتم تبارك الله. الله حافظك. موديل 15 ياك؟ 15. شنو نسينا فيها والمسائل ديالها؟ ال kit. ال kit تبارك الله. كاين الصباغه معاوده موديل تبارك الله. 2015، موتور مليح ناضي. ناضي تبارك الله. الموتور اخر ثمن ولا تصاوب معنا شوية؟ الثمن ديالو هو 70. 70000 ريال الاخوان. وكاين تبارك الله بياسه. ويدفع ال service ديالو. ويدفع الراس. يدفع الراس. ويدفع الراس ال service ديما. ها انتم الخوت ها البياسه تبارك الله. صور يا بي. مرحبا. واش بان معانا؟ بان معانا وهضر عليها. ما الموتور مليح ناضي. هاك هضر عليها. هضر عليها وبان معانا. يشوفوك الناس يعرفوك. السلام عليكم. السلام، كيف اخويا؟ بخير؟ الله يحفظك اخويا. جبتي لنا بياسه تبارك الله اليوم. لا الموتور مليح ناضي. موتور مليح اللهم موديل بارك. 2015. اييه 15. cylindre كلشي. لا، ال cylindre الماكينة جديده، كلشي ناضي، بنوات كلشي ناضي. اللهم بارك. ها انتم جوان 36 واقع عليك. جوان 36 كاين اللور كاين قدام. تبارك الله. هذه كليب ياك؟ كليب. هذه 103 كليب الاخوان. ها انتم تبارك الله. الضو ديال ال compteur شاعل، شاعل فيها ال compteur، الضو stop كلشي خدام. كلشي en marche. ها انتم كلشي en marche كما كنتو معنا. بياسه راه معوده على حقها وطريقه. والثمن شحال اخو العزيز؟ الثمن؟ الثمن ديالها 70000 هو البيع ديالها. 70000 ريال. 70000. هذه 70000 ريال والبيع قال فيها هو 4000 درهم، واللي بغى يدفع ال dossier راسو ياك. هنا. اللي بغى يدفع service ديما راسو. دفع ال service dix mille، الله يسخر. ها انتم، اللي بغى يدفع ال service ديما راسو، تبارك الله، شوف البياسه راه امار شاده لا. موتور ناضي مليح، كلشي ناضي، اجي وركب. اجي وركب، ما خسر ليه شي حاجه. اللي بغى ان شاء الله مرحبا به، من طنجه حتى القويره مرحبا بكم. مرحبا بكم. الله يسخر خويا العزيز. هاي هاي. خوت معنا خونا محمد، كيف خو محمد؟ بخير؟ الله يحفظك العزيز. امور هانيه؟ الحمد لله. ها هو جابنا الدراكات، هذه موديل اش اخويا؟ 2007. 2007، اش من préparation فيها؟ فيها شكمه kit. Embrayage القدام مالوزي. Courroie bandeau. Embrayage لور standard. ها انتم كما سمعتوا معنا، وشحال الثمن ديال اخو العزيز هذه؟ هو كنت قلت في الفيديو اللي فات 4000 درهم. دابا غنحيد لهم 500 درهم. تحيد لهم 500 درهم ضغط وحده. الا بغى شي واحد معقول، 3500 هو البيع. ياك؟ اش عشاق اش عشاق. هانتوما هانتوما démarrer une pièce اخو العزيز. ها هو داروا لنا ال pièce الاخوان، صافي، بارك عليك. Départ وكل شيء، ياك؟ Départ وطا. صور لك القيطه معاك. ها ما بغيتش، لا لا، cabrage بلاش. Cabrage. غتبقى جوج 103 زبالة عاد. خوت، كاين هاد البياسه كما كنتو معنا ب 2500. ها انتم سكوتر الاخوان، ارخص سكوتر 2500 درهم. ها انتم البياسه كي دايرة، الشاكمه كي دايرة، inox تبارك الله، فيها الملكيه، فيها البلاكه. ها انتم هاد الكريسي ديالها CPI، la marque CPI، نور باقي جديد. ها انتم نور باقي جديد، coussin مزيان، ال compteur ديالها خصها غير ال compteur، في المرايات كما كنتو معنا الاخوان. اللي بغى راه مرحبا به. ال pneu قدام l'état ديالو. اخويا. مرحبا بكم الاخوان، اللي بغى راه مرحبا به، ثمن قابل للنقاش ان شاء الله، 2500 درهم. مرحبا بكم.